بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وصحبه. بداية الوليدات ديالي مرحبا مجددا ودائما في إطار الدعم عن بعد اللي كنقدموه للوليدات ديالنا، ونتمنوا يا رب نكونوا كنسدوا واحد الثغرة، ونطلبوا الله يرفع علينا هذا الوباء وترجع للمياه المجاري ديالها إن شاء الله. ما نطولش. الور كيف ما شفنا في الفيديوهات اللي قبل، حول تشكل السلاسل الجبليه، وشفنا سلسله التمر، شفنا سلسله الطفو، والان غادي نشوفوا ان شاء الله سلاسل ديال الاصطدام. وبشكل عام دائما ما نساوش الوليدات الله يرضي عليكم، هو ان تشكل السلاسل الجبليه يتم دائما في مناطق التقارب حيث وجود قوى انضغاطيه. هذه قاعده ما خصناش نساوها، وبالتالي السلسله اللي بقات لنا وهي سلاسل ديال الاصطدام. الور هذه السلسله ديال الاصطدام، ماذا نقصد بالاصطدام؟ اصطدم الشيء بالشيء، يعني تجابه معه. هنا شكون اللي غادي يوقع التجابه ديال من؟ ديال صفيحتين قاريتين. الاصطدام هو تجابه صفيحتين قاريتين. اذا واش غير غادي يجيو يتجابوا هاد الصفائح، يعني وحده قريبه لوحده؟ اش كاين وسطهم؟ اذا كاين وسطهم محيط. هذاك المحيط باش يوقع التجاوب خصو يحيد، ما يبقاش، خصو يوقع الاختفاء ديالو. اذا باش يوقع الاختفاء ديالو ضروره ما خصها تكون عندنا واحد المراحل جيولوجيه، او عفوا ظواهر جيولوجيه اللي غادي تتبعها. اذا هذا التجاوب ويكون مسبوقا بالتمر والطفو. التمر والطفو، يعني خص يوقع التمر غادي باش كيتبعوا لنا الطفو. في هذه الحاله ديال التمر والطفو عندنا جوج ديال الامثله. عندنا سلسله الهيمالايا وعندنا سلسله الألب. ويمكن يمكن ان يكون مسبوقا بالتمر وحده، يعني يكون انغراز كلي للقشره المحيطيه مسبوقا بالتمر وحده. وهنا الحاله ديال جبال الريف. ولا بقى لنا الوقت ان شاء الله حتى هي غادي نشوفوها ان شاء الله يا ربي كريم. اذا هذا هو التعريف ديال الاصطدام. الاصطدام هو تجاوب صفيحتين قاريتين ويكون مسبوقا بالتمر وطفو، سلسله الهيمالايا والألب، او مسبوقا بتمر وحده، وكنقصدوا بها سلسله جبال ماذا؟ سلسله جبال الريف. المثال اللي غادي ناخذ الله يعطيكم الصحه ان شاء الله هو سلسله جبال الهيمالايا. سلسله ماذا؟ جبال الهيمالايا. وبالتالي الهيمالايا تشكلت نتيجة تجاوب عن عقله، لأن ما عنديش لي سباس فين غادي نكتب، نتيجة تجاوب الصفيحتين القاريتين الأورو آسيوية والصفيحة الهندية. يعني وقع التقارب ما بين هذه الصفيحتين القاريتين حتى كوقع التجاوب. إذا المراحل التي أدت إلى تشكل سلسلة جبال الهيمالايا حاولت نختصرها في هذه الرسوم التبسيطيه. عندنا هنا صفيحه اورو اسيا، عندنا هنا الصفيحه الهنديه. وكيف كنلاحظوا هنا محيط التيتيس، هنا على مستوى محيط التيتيس شوف معايا صفيحه او جزء من القشره المحيطي ديال التيتيس ينغرز تحت جزء من القشره المحيطيه، يعني حدود ظاهره التمر. هنا التمر دائما يكون التمر ضم محيطي. وبالتالي اول مرحله اذا تشكلت جبال الهيمالايا عبر سلسلة ظواهر. أول ظاهرة دونك حدود ظاهرة التمر. الور هذا التمر او التمر ضم محيطي، شو معايا؟ هذه القشره المحيطيه التي تنغرز كيف قلنا دائما في سلاسل الطفو غادي تسحب لينا معها، ضروري غادي تسحب لينا معها شكون؟ الصفيحه الهنديه. ولكن عندك قوى انضغاطيه جايه في المقابل غادي تدفع لنا الصفيحه ديال اورو اسيا، وهذيك الصفيحه الاورو اسيا راها متصله بهذا الجزء ديال القشره المحيطيه. وبالتالي هذا الجزء ديال القشره المحيطيه غادي يوقع ليه؟ غادي يزحف فوق، لأن القشرة المحيطية من غارزة جرت لنا الصفيحة الهندية. توالي القوى الانضغاطية الصفيحة الأورواسية كتدفع حتى هي شكون؟ كتدفع لنا هذه القشرة المحيطية التي ستزحف فوق القشرة الهندية. إذا هذا المحيطي غادي يزحف فوق القاري. وبالتالي فاش كتقول زحف جزء من الغلاف الصخري المحيطي فوق ما هو قاري، نتكلم على ظاهرة الطفو.
ولا كتذكروا الله يعطيكم الصحه الوليدات بان قلت من الخصائص ديال الطفو عندنا مركب الاوفيوليت. وهذاك مركب الاوفيوليت عنده واحد الدلاله جيولوجيه تدل على ماش على اختفاء المحيط القديم. اذا انت فاش كتجي وكتلقى المحيط شوف معايا هنا، ما بقاش هذاك المحيط اللي كان عندك هنا، راه ما بقاش لنا تقارب هذه القاريه مع هذه القاريه. اذا هذاك المحيط واش غيبقى؟ لا ما غاديش يبقى، غادي يختفي. داكشي اش كنقولوا ان من بين الخصائص الجيولوجيه ديال الامور كالاوفيوليت انه يدل على حدوث ظاهره الطفو، واللي بيان سور من خلالها كنستبطوا كنخرجوا على انغلاق محيط قديم. استمرار القوى الانضغاطيه، غادا كتستمر القوى الانضغاطيه. شنو وقع؟ هذه الصفيحه ديال الهنديه تداخلت، يعني تجابهت مع الصفيحه ديال اوراسيا، وبالتالي وقع عندنا هنايا اش؟ حدوث ظاهره الاصطدام. إذا هذه هي المراحل التي أدت إلى تشكل سلسلة جبال، ماذا؟ سلسلة جبال الهيمالايا. إذا أول ظاهرة عندنا التمر ضم محيطي، متبوعة والله يعطيكم الصحة هنايا فاش يطلب منك في الامتحان الوطني مراحل تشكل سلسلة جبلية ما، سواء كانت ظاهرة الطفو ولا ظاهرة الاصطدام ولا، فضروري القوى الانضغاطية. وباش يكون عندك مثلا من الطمر للطفو ضروري خص يكون عندك قوى انضغاطية. ما بين الطفو والاصطدام ضروري استمرار لا بورسويت دي فورس دو كونفيرجونس، ضروري رجاء الله يعطيكم الصحة باش كتبين له أن هناك تقارب، باش كتبين أن هناك بيان سور عندنا واحد القوى اللي كتدفع مما ينتج عليها الاصطدام او اللي ينتج عليها ظاهره الطفو. اذا بشكل عام هذه هي الخصائص التي ادت الى تشكل سلسله جبال الهيمالايا. هنا حاولت نرسم باختصار واحد المقطع جيولوجي من سلسله جبال الهيمالايا. هذا المقطع الجيولوجي فيه مجموعه ديال العناصر، ولا شفتوا هذا المقطع راه غادي تذكروه، كاين عندنا في الكتاب، كاين عندنا في بيان سور في المقرر، كينخدموا به بزاف في الوثائق، ولا قلبتوا حتى الامتحانات الوطنيه راه غتلقاو هذا المقطع هذا. لان انا اختاريته اكسبري علاش؟ باش نتعلموا حتى طريقه استخراج المعطيات من الوثائق، كيفاش وثيقه جيولوجيه تعطاتنا، كيفاش مقطع جيولوجي تعطاك، غادي نخرج منه ماذا؟ غادي نخرج منه بيان سور هذيك الخصائص، ان هناك حدوث اصطدام او ان هناك حدوث طفو ولا. وحنا غادي ندربوا ان شاء الله، مازال ما جايين التمارين ان شاء الله. الو هنا عندنا مقطع بيان سور، المقطع هنا سي ا، فوالا ا سي بي. الوغ المكونات او لا المفتاح ديال هذا عندنا ام اف تي، ام بي تي، ام سي تي، هادو تشوهات تكتونيه اللي هي التراكبات. هذا عندنا واحد الجرانيت هنا، هذه اللي على شكل طيات مشوهه، سي رواسب بحريه. هنا عندنا مركب الاوفيوليت، هذه اللي غدا هكا نازله وفيها علامه زائد او لا في، فهي قشره هنديه. هذا الخط هذا سي موهو، انا غادي نشرحو دابا نيت موهو. هنا عندنا هذه الطبقه هذه تتشكلها لنا ولا كيشكل لنا الرداء العلوي. اذا شنو هو انقطاع موهو؟ كلكم كتذكروا البنيه ديال القشره، البنيه ديال الكره الارضيه. قلنا بان البنيه كتشكل من ثلاث مستويات. كاين عندنا بيان سور القشره الارضيه، والقشره الارضيه هي اما قشره قاريه او لا قشره محيطيه. وكاين عندنا الرداء، والرداء فيه ثلاث مستويات، كاين الاستينوسفير، كاين الرداء السفلي، وكاين عندنا الرداء العلوي. وكاين اللي كيجمع الاستينوسفير والرداء العلوي، ما عندناش اشكال في هذا الشيء. وكاين عندنا كذلك المستوى الثاني ولا المكون الثالث عفوا اللي هي النواه. حنا كتهمنا الظواهر الجويه، غادي نشوفوا المستوى الاخير وهو القشره الارضيه مع الرداء العلوي. الو المكون ما بين قشره ارضيه ورداء دائما كنلقاو ما يسمى بالانقطاع الذي كيفصل لنا هذه المستويات. واحد المستوى اللي انقطاع سي اون ديسكونتينيتي، يعني ما عندكش واحد الاستمراريه في هذاك نفس المكون او نفس الطبقه الصخريه او نفس الخاصيه الفيزيائيه ديال واحد الطبقه بديت بها ما كتبقاش عندك، كتبقى غادي وكتقطع، ما كتبقاش كتبدا سلسله اخرى ولا كتبدا مكون اخر او كتبدا حاله فيزيائيه اخرى. اذا هنا كنقولوا انقطاع، هذا هو اللي كنسميوه حنا انقطاع اش؟ انقطاع موهو. الو السؤال الذي يطرح اعتمادا على هذه الوثيقه تقول لك استخرج على ان المنطقه عرفت ظاهره التمر او عفوا ظاهره الاصطدام مسبوقه، يعني ديجا كانت بريسيدي بار واحد لا سوبدكسيون، واحد التمر، واحد الطفو، ثم ايش؟ ثم الاصطدام. هنا الله يعطيكم الصحه غادي نجيو نشوفوا الوثيقه مزيان. كنجي كنشوف هنا الجرانيت، ولا باقيين كتذكروا في سلسله التمر اللي كنا درنا.
أن من بين الخصائص ديال التمر هو تشكل بلوطونات غرانيتية، وبالتالي حدوث التمر النتيجة ديالو ولا الخاصية ديالو وجود، باش عرفناه، وجود غرانيت. اذا كل ظاهره نخرجوا لها الخاصيه اللي كدل بيان سور عليها. واش باقي عندنا شي خاصيه ديال التمر؟ اعتقد لا. عندنا هنا الجرانيت. غادي ندوزو للطفو. هنا ما يدل على الطفو، شوف معايا هنا مركب اش؟ مركب الاوفيوليت. اذا عندنا وجود اوفيوليت. واش بقى شي خاصيه؟ بالفعل كاين واحد الخاصيه، شوفوا معايا الله يعطيك الصحه، رواسب بحريه. ها هي هذه فوقاش محطوطه؟ فوق القشره الهنديه اللي هي قاريه. اذا وجود رواسب بحريه فوق قاريه هند، فوالا، فوق القشره القاريه الهنديه. اذا هادو خصائص تخرجناهم من المعطيات، مثلا بحال الجرانيت. ما غاديش نجي نقول موشو التضخم، راه ما عنديش. كنحاول نخرج الخصائص اللي عندك. ما نجيوش مثلا بوارزيت زي لا، الخصائص انطلاقا من الوثيقه. اذا وبالتالي نتعلموا ديك العمليه ديال الاستخراج. نجيو للاصطدام، الله يعطيكم الصحه. ما يدل على الاصطدام؟ شنو هو الخصائص التي تدل على اصطدام او تجاوز الصفيحتين او القشرتين القاريتين الاوراسيه والقشره الهنديه؟ عندنا واحد الخاصيه مهمه جدا، الله يعطيكم الصحه. شوفوا معايا من هنا، هذا العمق. فوالا، والعمق دائما تيكون بالكيلومتر، الله يرضي عليكم. هنا صفر، هنا 45، هنا 50، وبيان سور تكون هنا 100 ولا 90. شوفوا معايا العمق ديال القشره الهنديه في كان ما بين تقريبا صفر الى تقريبا 45. ولكن اذا مشينا في الاتجاه، بحال في الاتجاه ديال بي، شوف معايا العمق شحال ولا عند القشره الهنديه. واش باقي عندها نفس العمق؟ لا، العمق تزاد. وبالتالي شوف معايا هنا، اذا خديت هذا المستوى هنا وغادي ناخذ هذا المستوى هنا الوسط. فوالا، بحال خديت هذا المقطع وحطيته انا هنايا. اذا شوف معايا الله يعطيك الصحه، من هنا لهنا كانت عندي بريسك 45، ومن هنا لهنا ولات عندي 81. اذا شنو كيلاحظ لك هنايا؟ هنا كبار، بحال شدينا شي حاجه وكنضغطوا عليها. شو ضغطنا باش السمك ديالها كيتزاد. وبالتالي شو معايا هنا الله يعطيك الصحه، وشو هو الاصل ديالك هنا منين جات؟ عفوا، اعتذر. فوالا، اذا من هنا لهنا مشى ليا هادشي هذا. فاش ضغط وقع هذاك التقارب، تزاد لينا هنا. وبالتالي هذا كيوقع لنا ضروري. باش يوقع عندك ازدياد في السمك خصو يوقع عندنا تقصير في الغلاف الصخري القاري. والنتيجه ديال التقصير خصو يوقع عندنا، عوض ما نقولوا ارتفاع السمك غادي نقولوا تضخم. فوالا، ليبيسيسمون. تضخم هنا راكورسيسمون، وهنا ليبيسيسمون، تضخم سمك الغلاف او القشرتين القاريتين. هذه النقطة الثالثة. الخاصية الثالثة، عفوا، هذه الخاصية الثانية. الخاصية الثالثة، الله يعطيكم الصحة، شوفوا معايا انقطاع موهوب. شوفوا العمق ديالو حتى هو كان شحال؟ 45 كيلومتر. وشوف شحال ولا عندنا هنايا؟ فوالا، شوف من ولا من هنا حتى لهنا تزاد حتى هو العمق ديال انقطاع موهوب. وبالتالي الخاصية أخرى وهي ازدياد عمق انقطاع موهوب. وهنا كتستحضرني واحد الآية قرآنية: وجعلنا الجبال أوتادا. وبالتالي كنا كنعرفوا الوتد كيثبت لنا الخيمه، ولكن الوتد باش يكون بيان سور، باش يكون تقي، باش يشد لنا الخيمه، ضروري خصو ينغرز بزاف في الارض على الفوق. وبالتالي هذا ازدياد العمق ضروري هو التجذر، يعني خصنا نجذروا
وبالتالي اي سلسله جبليه كتلقى عندها الجدر ديالها في الارض باش تثبت لنا الكره الارضيه ديالنا. الجبال الوظيفه ديالها هي تثبيت الكره الارضيه. اذا خصائص الاصطدام: عندنا تقصير الغلاف الصخري القاري، عندنا تضخم سمك القشرتين القاريتين، وعندنا ازدياد عمق انقطاع الموه، بالاضافه الى التراكبات وهي اعتذر فوالا تشوهات التكتونيه قويه. وفاش كنقول تشوهات تكتونيه قويه، فيها الطيات، فيها الفوالق المعكوسه، فيها التراكبات، وفيها كذلك السدائم. الوغ كنتمنى من الله سبحانه وتعالى ان نكون حطوا بشكل عام الخصائص ديال سلاسل الاصطدام. غادي نحاولوا ان شاء الله مستقبلا ثاني نزيدوا سلسله اخرى، وغادي نزيدوا الوثائق ونزيدوا التباين ان شاء الله. حنا معكم، نطلبوا الله يرفع علينا هذا الوباء. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.